السلام عليكم ومرحبا بكم معايا فيديو جديد على قناتكم دار الكرم تيفي. نتمنىكم تكونوا جميعا بخير وعلى الف خير ان شاء الله. اليوم فيديو جديد، وصفه جديدة. كيف كتشوفوا معايا غنحضر معكم وجبة عشاء متكاملة لذيذة وزوينه بزاف، ممكن تحضروها للغدا ولا للعشاء، فكتجي زوينة مشبعة وما فيهاش يعني كثرة المكونات. بالنسبة للكفته هنا راه ما عنديش شي كمية اللي هي كثيرة، عندي فقط رابعه ديال الكفتة 250 غرام. فكيف كتشوفوا خديتها ودرتها بحال هكذا، درتها كويرات سرحتهم فجاو هكذا رقاقين، يعني ماشي كمية كثيرة ديال الكفتة، ديروا بحسب داكشي اللي بغيتو، يعني نصف كيلو اكثر. انا غير بغيت نوريكم يعني الطريقة اللي هي اقتصاد، يعني اللي عنده غير شوية الكفتة فممكن انه يوجد بها يعني واحد العشيوه اللي هي زوينة بزاف. بالنسبة للخضر هنا عندي جوج حبات ديال البطاطا وعندي جوج مطيشات، جوج حبات طماطم وجوج حبات بطاطس. اذا غادي نقطع كلشي دوائر. ها نتوما كيف كتشوفوا غادي ناخذ مطيشه، ما كنحيدش لا قشرة لا حتى شي حاجة، غير كنغسلها مزيان مزيان وكنقطعها هكذا دوائر. صافي حتى كملتها كاملة، وكنقطع بطاطا حتى هي دوائر شوية رقيقه باش بسرعة كطيب ليا، يعني الا بغيتوها ما تشدش لكم وقت في الطبخ فقطعوها دوائر شي شوية هكذا متوسطه الحجم بسرعة كتوجد. اذا غنستمر هكذا حتى كنكمل كلها القطعة ديال البطاطا اللي عندي. غادي نحتاج كذلك الثوم، عندي جوج فصوص ديال الثومه غادي نقطعهم حتى هما، تحكوهم ولا تقطعوهم اللي بغيتو، راه كلشي غادي يطيب. وغنوريكم جوج طرق اللي ممكن انكم طيبوا بها هاد الوصفة هادي، وبجوج بهم كيجيو لذاذ، كل وحده الذ من الاخرى. نتوما ان شاء الله غادي نجربوا تشوفوا شكون اللي غادي يجيكم افضل. اذا فهنا انا كملت كلشي. فاما غادي تاخذوا واحد يعني غتاخذوا واحد ال moule اللي كيدخل الفرن وديروا فيه، ولا تاخذوا طويجين. اذا هنا غادي ندير في الطاجين، اي طاجين عندكم كنديرها في الطاجين ديال الطين ولا هذا حتى هو راه صحي، هذا ديال inox لا MC. اذا فغادي ناخذ البصله كيف كتشوفوا، يعني غتقطعوا واحد الحبة ديال البصله وديروها في الطويجين وديروا معاها زويته. انا هنا عندي الطريقة اللي سبق لي وشاركتها معكم ومازال غنحطها لكم ان شاء الله. فهي البصله يعني دوك السيقان ديال البصله الخضاريه فكنقطعهم، ودائما كيكونوا عندي واجدين كنرقدهم هكذا في زويته فين ما كنبغيهم، ما كنحتاجش انني نبقى نقطع ولا نقشر، فمباشره كناخذ وكندير. تقريبا هنا درت مقدار واحد الحبة ديال البصله، درت معاها الثومه وهذيك يعني شوية زويته بلديه درت هنا اصلا مرقدين فيهم. يعني الا نتوما غتقطعوا البصله طرية فديروا معاها واحد جوج معالق كبار ديال زيت الزيتون، واللي ما عنده زيت الزيتون طبعا يدير الزيت النباتية العادية اللي كطيبوا بها، يعني نتوما وداكشي اللي متوفر عندكم. فانا دائما كيف كتشوفوا كنطيب بزويته بلديه زيت الزيتون. اذا حطيتها فوق النار، في نفس الوقت البصيله ديالنا كتشحر وانا كنرتب الخضيره باش ما نخليوش يعني ديك البصيله كتقلى مع الزيت، فكنخليوها غير هكذا هي كتشحر واحد شوية على النار اللي هي متوسطه، وانا كنقاد في الخضيره ديالي. غير نكمل وندير التتبيله مع شوية د الماء ونخليه يطيب. فكيف شفتوا معايا يعني غادي ترتبوا على حسب الحاجة اللي متوفرة عندكم بكثرة. فبطاطا مقطعه رقيقه، وبالتالي دوك جوج حبات ديال البطاطا عطاوني واحد الكمية اللي هي كثيرة، يعني الا درت غير وحده ما غاديش تسالي. فكندير هكذا جوج قطع ديال البطاطا، قطعه ديال مطيشه، قطعه ديال الكفتة، وكنكمل نفس الترتيب، جوج بطاطا مطيشه كفيته، حتى كنكمل كل هالكميه اللي عندي. ترتبوها بالشكل اللي بغيتو. اذا كيف قلت لكم هاد الشيء اما ديروه في طويجين وتحطوه فوق النار، ولا ديروه في واحد ال moule ودخلوه للفرن، دخلوه الفرن سخون، فغادي تجي كذلك هائلة وزوينه لذيذة بزاف. يعني هكذا فاش كنكون مشعله الفرن ندير فيه الخبز ولا شي حاجة، فكنحيد الخبز وكندخل مباشرة وهو سخون، يعني ما كنضيعوش الوقت، كندخل ليه هذا ال moule هذا. والا كان هكذا يعني بغيت نديرها غير في البوطه فحتى في الطاجين كيجي بنين وزوين. اذا هنا عندكم الاختيار، شوفوا نتوما والحاجة اللي كتعجبكم بزاف، اما الطياب ديال البوطه ولا الطياب ديال الفرن، فبجوج بهم النتيجة رائعة. اذا هنا هكذا استمريت حتى كملت كلها القطع اللي عندي ديال الكفتة وبطاطا ومطيشه كلها، يعني الكمية اللي كانت عندي. صافي حنا كملنا دابا كلشي، فما بقى لي غير نضيف التتبيله وتشوفوا شنو غادي نضيف ليه ونخليه يطيب. اذا فغادي نجيب شوية القزبر ومعدنوس، انا عاد قطعتهم باش نرقدهم الطريقة اللي كنوريكم دائما، كنرقدهم زويته بلديه فكيبقاو ليا مده طويلة، ما كنديرش نهائيا القزبر ومعدنوس في المجمد، كنخليه غير هكذا في المطبخ ولا في الثلاجة من التحت. هنا خديت واحد الزليفه وغادي نديرو فيها التتبيله ديالنا. اذا الا غادي نديروه في ال moule هكذا اللي كيدخل الفرن، فغادي ندير كل شيء مرة واحدة عاد ندخلو الفرن وهو ساخن. يعني غادي ندير البصيله ونرتب الخضرة وندير التتبيله وندخلو مرة واحدة. اذا هنا فوق النار فانا كنصايب وكان يعني اللي درتها راه كيطيب في نفس الوقت، يعني بلا ما يشد لينا الوقت. هنا بالنسبة للتوابل فكيف كتشوفوا درت واحد المعلقة ديال الملح، درت واحد نصف ملعقة ديال الفلفل الاسود ونصف ملعقة ديال الكركم ولا خرقوم بلدي، ودرت واحد ملعقة صغيرة من التحميره ولا الفلفل الاحمر. عندي هنايا التحميره البلدية، فهذا علاش كيبان لكم ما فيهاش اللون بزاف، راه صحية وزوينه. وكذلك درت واحد شوية ديال القزبر يابس، كيعجبني بزاف في الطياب، صحي ولذيذ. صافي درت معاهم واحد نصف كاس ديال الماء. اذا كيف شفتوها هو عندي الكاس، درت غير النصف ديالو كافي. درت كيف شفتوا معايا ملعقة ديال الملح في الاول، درت معلقه ديال الزنجبيل سكينجبير. اذا فكتعجبني الحروره ديال السكينجبير احسن من ديال الفلفل الاسود، فكندير بجوج بيهم. يعني درت قلب شوية من نصف ملعقة ديال الفلفل الاسود ونصف ملعقة ديال الزنجبيل. صافي انا خلطت كلشي بداك نص كاس الماء وغطيت عليه وخليته يطيب. اذا مرة كتراقبوه هكذا، كتشوفوه يعني واش نشف شنو طرا ليه. فهنا كيف كتشوفوا هذاك النص كويس هو اللي غيطيب فيه حتى الاخر، حتى طيب ليه الخضيره كاملة، ونخليه شوية حتى يبدا ينشف ويتعلك ونحطوه. فهانتوما كيف كتشوفوا ما كنغفلش عليه مرة، يعني خليته يطيب على راحته، ومرة كنراقبوه. درت هنا الفلفل الحار بالنسبة للناس اللي كيبغيوه. صافي وخليته فوق النار كيف قلت لكم، يعني ما كاينش مده محددة حتى كتقيسوا كتبان لكم هذيك البطيطه ديالنا طابت. فإلا طابت بطاطا فاكيد العناصر كلها طابت، لان الكفتة اصلا ما كتشدش الوقت ومطيشه كذلك. فإلا طابت لينا غير بطاطا صافي راه كلشي طيب وواجد. يعني نشوفوا غير القياس ديال المريقه شحال بغينا نخليوها تنشف شي شوية ونقدموه بالصحة والراحة. ممكن نزيدوا في هذه المرحلة شوية الزيتون هكذا اللي كيعجبو الزيتون يزين به الطويجين، فهكذا كيجي زوين رائع ولذيذ. انا طفيت عليه النار وحطيته، هانتوما تشوفوا حطيته يبرد واحد شوية باش نحطوه في الطابله. فهذا هو الشكل النهائي ديالو. حتى نفس الشيء الا دخلتوه للفرن ف حتى داك نص كاس نقصوا منه شوية، يعني ديروا غير واحد ربع كاس ديال الماء، لان في الفرن ما كيشربش بزاف بحال فوق البوطه. دا غير واحد ربع كاس ديال الماء باش تخلطوا التتبيله فقط وتدخلوه وتخليوه حتى ينشف ويتعلك وتخرجوه من الفرن تقريبا واحد نصف ساعة. هنا كيف كتشوفوا خديت واحد زيت الزيتون عندي مرقده فيه الاعشاب، فكيجي زوين بزاف بالازير والزعتر، وهكذا رشيت واحد الرشيشه الفوق فكيجي رائع. نقدمه لكم ان شاء الله بالصحة. نتمنى ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو، ولا عجبكم ما تنساوش كيف على دعموا القناة، تخليونا الاعجاب ديالكم وتبارطاجيو الفيديو باش تعم الفائدة ان شاء الله. شكرا جزيلا على وفائكم، دمتم في امان الله، السلام عليكم.